السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم. المفيد من كتاب أيقظ قواك الخفية للمؤلف أنتوني روبنز. الجزء الثاني: أسلوب التحكم والنظام الأساسي. وفي هذا الجزء: النفوذ النهائي، نظامك الأساسي، قيم الحياة، بوصلتك الشخصية، قواعد إن لم تكن سعيدا فإليك السبب، المرجعيات، نسيج الحياة، الهوية، مفتاح الاتساع. وكذلك نلحقه بالجزء الثالث: الأيام السبعة لتشكيل حياتك، وفيها المصير العاطفي والنجاح الحقيقي الوحيد، المصير البدني ومصير العلاقات، وأيضا مصير المال، وكذلك دستور السلوك والتحكم في الوقت والاستراحة واللعب، ودرس في المصير. إذا لم تكن مشتركا في القناة بعد، فهذه دعوة منا للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. يبدأ الجزء الثاني تحت عنوان أسلوب التحكم، النظام الأساسي، والفصل الرابع عشر: النفوذ النهائي. نظامك الأساسي بقوله: من أحب ما أعمل إلى نفسي هي الفرصة التي تتوفر لي لحل ألغاز السلوك البشري. إن فهم النظام الأساسي الذي يوجه السلوك البشري هو علم محض، شأنه شأن الكيمياء والفيزياء، إذ تحكمه قوانين يمكن التنبؤ بها وأنماط أفعال وردود أفعال. ويستعرض هنا ما سماه النظام الأساسي للتقييمات، والذي يتكون من العناصر الخمسة التالية. وإذا لم تكن قد استمعت لملخص الجزء الأول، فيفضل أن تبدأ بالعودة إلى الجزء الأول والاستماع، لأنه مرتبط ارتباطا وثيقا بالجزء الثاني. العنصر الأول الذي يؤثر على كل تقييماتك هو الوضعية الذهنية والعاطفية التي تكون فيها وأنت تجري فيها تقييما ما. العنصر الثاني في نظامك الأساسي هو الأسئلة التي تطرحها، فالأسئلة التي تطرحها هي التي تخلق الشكل الأول للتقييمات. أما العنصر الثالث هو هرم القيم، حيث تعلم كل منا أن يقيم عواطف معينة مقارنة بأخرى. فنحن جميعا نحب أن نتمتع بإحساس حسن، أي بالمتعة، وأن نتجنب الإحساس السيء، أي الألم. إن القيم التي نختارها ستشكل كل قرار نتخذه في حياتنا. وهناك نمطان من القيم: تلك المرتبطة بحالات المتعة العاطفية التي نحاول الوصول إليها، قيم الحب والفرح والتعاطف. وهناك قيم الألم التي نحاول أن نتجنبها، مثل الإذلال والإحباط والاكتئاب والغضب. والحركة التي يخلقها هذان الهدفان ستقرر اتجاه حياتك. العنصر الرابع هو القناعات، وقناعاتنا تعطينا إحساس باليقين حول ماهية شعورنا وما نتوقع من أنفسنا ومن الناس من حولنا. العنصر الخامس هو خليط التجارب المرجعية التي يمكنك استعادته من الإرشيف الضخم الذي تسميها دماغك. تتفاعل هذه العناصر الخمسة في تكوين قراراتنا، وأي تغيير في أحد هذه العناصر الخمسة للنظام الأساسي يؤدي إلى إحداث تأثير قوي على الطريقة التي نفكر فيها. أما المنطقة الثانية التي يتحدث عنها فهي الترابط العصبي التأهيلي، سيكولوجية التغيير، ويسمي 6 خطوات أساسية للتغيير، وهي: 1. قرر ماذا تريد بالفعل وما الذي يمنعك من تحقيقه. 2. احصل على قوة الدفع، اربط الألم الشديد بعدم التغيير والغبطة الشديدة بتجربة التغيير الآن. 3. عطل النمط الذي يحد من قدراتك. 4. ابتدع بديلا جديدا يمنحك القوة. 5. روض النمط الجديد. 6. اختبر هذا النظام. في الفصل 15: قيم الحياة أو البوصلة الشخصية. ويبدأ هذا الفصل بمقولة لبروس بارتون تقول: لم ينجز شيء رائع قط إلا على أيدي أولئك الناس الذين تجرؤوا على الاعتقاد بأن هناك في داخلهم قوة تتفوق على الظروف. ويقول: توجه القيم كل قرار نتخذه في حياتنا، وتوجه بالتالي حياتنا. أولئك الذين يعرفون قيمهم ويعيشون بموجبها يصبحون قادة لمجتمعاتهم. مثل هؤلاء أفراد متميزون في مختلف مناحي الحياة.
من أولئك الذين يحتلون مواقع عليا إلى أولئك الذين ما يزالون على مقاعد الدراسة. فالسبيل الوحيد لكي تشعر بالسعادة والرضا عن النفس على المدى الطويل هو أن تعيش طبقا لقيمك الحقيقية. ومعرفة ما هي القيم، أي ما هي الأشياء التي تعتبرها عزيزة عليك، وقيم الحياة هي تلك الأمور التي تعتبرها مهمة في حياتك، هو أمر حاسم في تمكينك من العيش بموجب هذه القيم. ما أن تعرف قيمك حتى يمكنك أن تفهم لماذا تتجه في اتجاه معين، كما أنك برؤيتك لهرم قيمك وترتيبها الصحيح، سواء ما تريد أن تشعر به أو تلك العواطف والقيم التي تريد تجنبها. ويمكنك اكتشاف قيمك الحالية بسؤال وحيد، هو ما هو أهم شيء بالنسبة لي في الحياة، ثم ترتب قائمتك من الأهم إلى المهم ثم الأقل أهمية. سيمكنك ذلك من أن ترى لماذا تجد صعوبة في اتخاذ القرارات أحيانا، ولماذا توجد صراعات في داخلك. بعد ذلك يمكنك الإضافة لقيم جديدة تحتاجها لتحسين نوعية حياتك، وحذف القيم التي ربما سببت لك الألم سابقا لإنتاج قائمة جديدة لقيمك. في الفصل السادس عشر، إذا لم تكن سعيدا فإليك السبب. يتساءل في بداية هذا الفصل: ماذا يجب أن يحصل حتى تشعر بأنك سعيد؟ ثم يجيب لاحقا: الواقع أنه ليس من الواجب أن يحدث أي شيء محدد حتى تشعر بالسعادة، بل يمكنك أن تشعر بالسعادة الآن ودون أي سبب. يؤكد أيضا: إنني وضعت لنفسي قاعدة قبل سنوات غيرت مجرى حياتي، وهي: إن بقينا نبني حياتنا على أساس أن شعورنا بالسعادة يعتمد على أمور لا يمكننا التحكم فيها، فإننا سنشعر بالألم دون شك. لكل منا قواعد يضعها ليشعر بأنه سعيد وناجح، لكن إذا كانت هذه القواعد من النوع الذي يسلبنا القوة وتمثل أمورا لا يمكننا السيطرة عليها، أو صعبة التحقيق، أو صارمة ومثالية، فلا بد أنها لن تعكس سوى الإحباط والفشل وتشل حركتنا تماما. إذن ما هو الحل؟ الحل بسيط جدا. كل ما يجب عليك أن تفعله لكي تسير حياتك سيرا طبيعيا هو أن تضع لنفسك نظاما لتقييم الأمور يشمل قواعد ممكنة التحقيق، وذلك لأن توقع الكمال إنما يخلق الألم. لذا نغير القواعد بدون تعقيد لنجعلها ممكنة، مع بعض الحدود والضغوط التي نحتاجها أحيانا لتدفعنا للمضي قدما، إضافة إلى حاجتنا إلى أن نخرق القواعد أحيانا، وهذا لا يعني التنازل عن القيم. المرجعيات نسيج الحياة. هذا الفصل السابع عشر يبدأه بمقولة ويندل هولز: عقل الإنسان حين يتمدد ليشمل فكرة جديدة لا يعود إلى الوراء لأبعاده الأصلية. المرجعيات وهي العنصر الخامس في النظام الأساسي للإنسان، وهي أهم العناصر في اتخاذ القرارات. والمرجعيات هي كل تجارب حياتنا التي سجلناها في نظامنا العصبي، هي التي توفر الجوهر لبناء قناعاتنا وقوانيننا وقيمنا. ولا شك أن شخصا خضع لتجارب هائلة أنه يملك مرجعيات قوية يستطيع أن يبني منها مستوى ثابتا من الثقة وقدرة على التغلب على التحديات. وليست التجارب فقط هي ما تشكل قناعاتنا، بل الخيال له دور كبير. فالخيال أقوى من الإرادة بعشرات المرات. وأيضا القراءة تجعلك غير محدود بتجاربك الشخصية كمرجعيات، بل يمكنك أن تستعير مرجعيات الآخرين، ومن خلال قراءة سير الناجحين وأولئك الذين حققوا أهدافهم. املأ صندوق تجاربك واستكشف ثروة الأدب والقصص والأساطير والشعر والموسيقى. اقرأ الكتب، اسمع أشرطة التسجيل، احضر الحلقات الدراسية، تحدث مع الناس واحصل على أفكار جديدة. فكل المرجعيات لها قوتها، ولست تعرف أي منها سيغير حياتك برمتها. وبالنسبة للمرور بتجارب سيئة، يقول روبنز أنه منذ وقت مبكر ترسخت لديه قناعة أنه لا توجد تجارب سيئة، فكل تجربة تعلمك شيئا ما. وبمناسبة الاطلاع على تجارب الآخرين الشجعان الذين يروون قصص حياتهم المريرة، يروي قصة ذلك الشاب الصديق الذي حصرته النيران فاحترق جسمه كله وفقد البصر نهائيا، غير أنه على الرغم من ذلك ومن كل التحديات التي واجهها أصبح محاميا يمارس مهنة المحاماة. مثل تلك القصص وهي كثيرة ترسخ قناعة بسيطة ولكنها عميقة، وهي: ليس لدي أي مشكلات. ويدرك الفرد منا عندما يطلع على مثل تلك التجارب كيف يضع المشكلات التي يواجهها في منظورها النسبي المناسب مقارنة مع هؤلاء.
في هذا الفصل بعنوان الهوية مفتاح الاتساع. ما هي الهوية بالضبط؟ إنها ببساطة القناعة التي تستخدمها لتعريف نفسك كفرد، أي ما يجعلك متفردا عن غيرك. إن ما نعتبره ممكنا وغير ممكن نادرا ما يكون متعلقا بقدراتنا الحقيقية، بل يتعلق في الغالب بقناعاتنا عمن نكون. فإذا وجدت نفسك يوما تقول إنك غير قادر على مجرد التفكير في فعل شيء ما، حيث يكون جوابك لا أستطيع قط أن أفعل ذلك، أو لست من ذلك النوع من الناس، فإنك تكون قد اصطدمت بحدود هويتك. وهذا ليس سيئا دائما بالطبع. من المهم أن تدرك بأنك تحدد هويتك ليس فقط بما تكونه فحسب، بل بما لا تكونه أيضا. وربما عليك أن تتوقف لكي تجيب على السؤال الذي أطال الفلاسفة التفكير فيه على مدى التاريخ، من سقراط حتى سارتر. ضع نفسك في تلك الحالة الآمنة المحبة للاستطلاع، خذ نفسا عميقا واطلق السؤال: من أنا؟ وإليك تمرينا للمساعدة في الإجابة على السؤال. إذا كنت ستبحث عن اسمك في القاموس، فما الذي ستجده عن نفسك؟ 2. إذا كنت ستبتدع بطاقة هوية جديدة، فما الذي ستحويه عن شخصيتك؟ ما الذي تحب أن يظهر فيها؟ ثم يقدم هنا 4 خطوات لتوسيع الهوية. الأولى: ضع قائمة بكل العناصر التي تريدها أن تكون موجودة في شخصيتك. فكر بهؤلاء الأشخاص الذين لديهم مثل تلك الميزات والذين يمكن أن يكونوا قدوة لك. الخطوة الثانية: إذا كنت تريد حقا توسيع هويتك وحياتك، عليك إذن أن تقرر الآن وبوعي من تريد أن تكون. كن مشتعلا بالخيال وكأنك طفل من جديد. الخطوة الثالثة: طور الآن خطة عمل يمكنك القيام بها بحيث تمكنك من أن تعرف بأنك تعيش بشكل يتوائم مع هويتك الجديدة. الخطوة الرابعة والنهائية هي أن تلتزم بهويتك الجديدة بإعلانك لها لكل من يحيطون بك من محبيك. الجزء الثالث: الأيام السبعة لتشكيل حياتك. وفي هذا الجزء يقدم خطة عملية لكل جزء من أجزاء الحياة ولكل جانب من الجوانب. اليوم الأول: المصير العاطفي، النجاح الحقيقي الوحيد. ويحث هنا على تسجيل العواطف التي تشعر بها على مدى أسبوع عادي، وكذلك الوضعيات التي تستخدمها لإطلاق هذه العواطف، ومن ثم ابتداع علاج لكل من العواطف السلبية واستخدام إحدى الأدوات المناسبة للاستجابة. هل تحتاج لتغيير الكلمات التي تستخدمها لوصف هذه التجربة؟ هل تحتاج لتغيير ما تؤمن به حول هذه الوضعية العاطفية؟ هل تحتاج إلى أن تسأل نفسك سؤالا جديدا؟ تأكد من التركيز باستمرار على الحلول وليس على المشكلات. اليوم الثاني: المصير البدني، سجن للألم أو قصر للمتعة، ويدعو إلى العادات الصحية وممارسة التمارين الرياضية الهوائية. والخطوات هي التمييز بين الصحة واللياقة البدنية، فقد تكتسب لياقة بدنية عالية ولكن أجهزة جسمك لا تعمل كما يجب. لذا قرر أن تصبح صحيح الجسم، وحدد وضعك باختيار التمارين الهوائية أم اللاهوائية بحسب حاجتك في الوقت الحالي. ثم ضع خطة لنفسك وروض نظامك الاستقلابي على حرق الدهون وعلى إنتاج مستويات ثابتة من الطاقة، بالبدء في برنامج يستمر 10 أيام لتمارين هوائية. وقرر أن تجعل التمارين جزءا من هويتك، ومن خلال الالتزام الطويل الأمد يمتد مدى الحياة. لأداء التمارين الرياضية يمكننا أن نجني الثمار التي تقدمها لنا الحياة. اليوم الثالث: مصير العلاقات، موضع المشاركة والرعاية. والمحصلة هنا هو تعزيز نوعية علاقاتنا الشخصية بصورة واضحة وقابلة للقياس، وعمق صلاتك العاطفية مع الناس الذي يهمك أمرهم أكثر من غيرهم، بمراجعة المبادئ ال6 للعلاقات الناجحة. وهذه المبادئ هي: أولا، إذا كنت لا تعرف قيم وقواعد الناس الذين تشترك معهم في علاقة ما، فعليك أن تستعد للشعور بالألم. القاعدة الثانية: بعض أكبر التحديات في العلاقة
تأتي من حقيقة أن معظم الناس يدخلون في علاقة ما لتحقيق مكسب معين، ولكن السبيل الوحيد لضمان استمرار العلاقات هو أن ترى علاقتك كموقع تتوجه إليه لكي تعطي، وليس مكانا تذهب إليه لكي تأخذ. القاعدة الثالثة: شأن أي شيء آخر في الحياة فإن هناك أشياء معينة علينا أن نبحث عنها وأشياء أخرى علينا أن نتجنبها لكي نجعل علاقة ما قوية ومعززة. القاعدة الرابعة: اجعل من علاقتك هذه إحدى أولويات حياتك، وإلا فإن هذه العلاقة ستتخذ موقعا خلفيا مقارنة بأي أمور أخرى قد تكون عاجلة أكثر تحدث لك أثناء اليوم. القاعدة الخامسة: بدلا من التركيز على ما سيحدث إن انتهت هذه العلاقة، علينا أن نتذكر أننا سنخضع لأي شيء نركز عليه، فإذا ركزنا على الخوف من انتهاء العلاقة فإننا سنبدأ في اللاوعي بفعل أشياء تخرب هذه العلاقة. القاعدة السادسة: ارتبط من جديد في كل يوم بما تحبه في هذا الشخص الذي تربطك به علاقة. جدد مشاعر المودة والتجاذب معه. اليوم الرابع: المصير المالي. خطوات صغيرة للحصول على ثروة صغيرة أو كبيرة. يحاول بعض الناس التعامل مع المال متظاهرين بأنه غير مهم، ولكن الضغط المالي يؤثر علينا جميعا في كل يوم من أيام حياتنا. فهل المال صانع الأحلام أم مصدر كل الشرور؟ هل هو أداة أم سلاح؟ مصدر للحرية والقوة والأمان أم إنه وسيلة وليست غاية؟ بمتابعتي للمفاتيح المتعلقة ببناء ثروة تبقى مستمرة، اتضح لي شيء واحد، هو أن تحصيل الثروة أمر بسيط، ولكن معظم الناس لا يستطيعون بناء الثروة بسبب وجود ثقوب في أسسهم المالية، وهي صراعات داخلية في القيم والقناعات، إضافة إلى ضعف خططهم بما يضمن لهم في الواقع إخفاقا ماليا. وهذا الفصل سيعطيك أفكارا أساسية للسيطرة على هذه القضية شديدة الأهمية. وبعد مقدمة هامة، يعرض أنتوني روبنز الدروس الخمسة الأساسية والتي يسميها المفاتيح لخلق ثروة لا تنضب. وهذه الدروس أو المفاتيح هي: 1. المفتاح الأول هو القدرة على تحصيل دخل أكبر من أي وقت مضى، أي القدرة على خلق الثروة، ويمكنك ذلك بزيادة قيمتك وتطوير مهارات أخرى لديك، وقدرة على عمل أشياء لا يستطيع عملها إلا القليلون، وأن تساهم في إضافة قيمة حقيقية لحياة الناس وبصورة ثابتة. فمثلا، لماذا يتلقى الطبيب أجورا أكبر من أجور البواب؟ الجواب بسيط، وهو أن الطبيب يضيف قيمة أكبر، لقد عمل بجهد أكبر وطور نفسه بحيث أصبح يساوي قيمة أكبر. والدرس بسيط، فلا يستدعي أن تكون من كبار رجال الأعمال لكي تحقق قيمة مضافة، بل إنما عليك أن تفعله كل يوم هو أن توسع معلوماتك ومهاراتك وقدرتك على إعطاء المزيد. ولذا فالتعلم الذاتي أمر شديد الأهمية. المفتاح الثاني هو أن تحافظ على ثروتك، وذلك على الشكل التالي: اصرف أقل مما تحصل عليه واستثمر ما توفره. وهذه هي الطريقة الوحيدة التي تؤمن لك الثروة على المدى الطويل، أي لابد أن تكون لديك خطة مصروفات واضحة، والأهم من ذلك خطة استثمار. العنصر الثالث الهام هو أن تزيد ثروتك وتحقق ذلك بأن تعيد استثمار ما جنيته لكي تحقق نموا مضاعفا. المفتاح الرابع هو أن تحمي مدخراتك. حماية مدخراتك لا تقوم على تجنب دفع الديون المشروعة، بل لكي تحمي نفسك من الهجمات السخيفة من الأشخاص ذوي الدوافع غير الشريفة. وإذا كانت حماية ثروتك لا تسبب لك الكثير من القلق في الوقت الحاضر، فإنها ستقلقك فيما بعد حين تبدأ بالنمو. وما عليك فعله هو أن تتعرف على التغييرات التي يمكنك إحداثها في هذا النطاق لحماية مدخراتك. المفتاح الخامس هو أن تتمتع بثروتك. فكثير من الناس تجاوزوا المراحل الأربع الأولى، ولكنهم مع ذلك كله لم يتمتعوا بالسعادة بعد، بل يشعرون بالفراغ، والسبب في ذلك هو أنهم لم يدركوا بعد بأن المال ليس غاية بل وسيلة. علينا أن نعثر على وسيلة تمكننا من مشاركة من نحب في أثره الإيجابي، وإلا فإنه لن تكون للمال أي قيمة. وحين تكتشف سبلا تمكنك من المساهمة في مساعدة الآخرين بما يتناسب مع دخلك،
فإنك ستلج أبواب أكبر سعادة ممكنة في هذه الحياة، وإلا فإنك لن تستطيع الحفاظ على المال على المدى الطويل. أما إذا التزمت دوما بأن تأخذ حصة مما تجنيه وتمنحه لمن تحس أنه يستحقه، فلا شك أنك ستحس بالسعادة. وجمال مثل هذا الالتزام هو أن تعلم عقلك أن لديك أكثر مما تحتاج. اليوم الخامس: كن خلوقا. دستور السلوك. هل يمكن أن تتبنى كل القيم العظيمة وأن تكون جميع قواعد حياتك مساندة لهذه القيم، وأن تطرح على نفسك الأسئلة المناسبة، ثم بعد ذلك لا تعيش تلك القيم في كل لحظة من لحظات حياتك؟ فقد يكون الحب قيمة بالنسبة لك، ولكن هل تمنحه لمن حولك الآن؟ ومساعدة الآخرين هي إحدى قيمك العليا، ولكن أتسهم الآن في مساعدة الآخرين؟ نعم، لديك قيم عظيمة، ولكن هل تقيس مدى ممارستك الفعلية لها في الحياة دقيقة بدقيقة؟ ولكي تختار عن وعي دستور السلوك الخاص بك، يجب أن تطلع على دساتير السلوك الموجودة فعلا. أنتوني روبنز يختار ويقترح لك دستور نادي المتفائلين لكي يطلعك على بعض ما فيه. ومما ورد في هذا الدستور ما يلي: تعهد لنفسك بأن تكون قويا بحيث لا يعكر ذهنك أي أمر من الأمور. تعهد لنفسك بأن تتحدث عن الصحة والسعادة والرفاه لكل من تصادفه. تجعل جميع أصدقائك يشعرون بأن لدى كل منهم شيئا ذا قيمة. تنظر إلى الجانب المضيء من كل الأشياء بحيث تعكس تفاؤلك عليها جميعا. تبدي الحماس لنجاح الآخرين كما تبدي الحماس لنجاح نفسك. تنسى أخطاء الماضي وتبذل كل ما في وسعك لتحقيق المزيد في المستقبل. تكون أكبر من أن تقلق، وأنبل من أن تغضب، وأقوى من أن تخاف، وأسعد من أن تسمح للمتاعب أن ترافقك. وهنا يقدم الواجب بأن تضع قائمة بالحالات التي تلتزم فيها بأن تخضع لها كل يوم، بحيث تعيش وفقا لأسمى مبادئك وقيمك، واقطع وعدا بالالتزام بكل صدق لكل من تلك الوضعيات مرة في اليوم على أقل تقدير، وهذا هو دستور سلوكك. وإذا تعرضت للضغوط فإنك ستخرج أفضل ما عندك، وعليك أن تتذكر أن لا تتوقع أن تكون الحياة سهلة ولينة دائما، بل إنك أنت من سيقرر إن كنت ستعيش بموجب دستور سلوكك والتحسين المستمر لتظل حياتك في المسار السليم. اليوم السادس: تحكم في وقتك وحياتك. والمحصلة النهائية أن تتعلم كيف تستخدم وقتك لمصلحتك، بدلا من أن تسمح للوقت أن يتحكم في مستوى ما تشعر به من رضا أو توتر. ولا ننسى أن الزمن تركيب ذهني، وأنه نسبي تماما، كما أن قناعاتنا إنما تتحكم في حدسنا بالزمن. ف20 دقيقة لبعض الناس تبدو كأنها عمر بكامله، بينما الوقت الطويل بالنسبة للبعض الآخر هو قرن من الزمن. هل يمكنك أن تتصور مدى الاختلاف في طريقة المشي لدى كل من هذين النمطين من الناس، وكذا طريقة كلامهما ونظرتهما لأهدافهما، ومدى التوتر الذي قد يعتريهما وهما يتعاملان مع بعضهما ما داما ينطلقان من إطارين مختلفين؟ لذا فأول مهارة يجب أن تتقنها هو تغيير إطار الزمن بتغيير تركيزك. إن كنت تحتاج التركيز على المستقبل أو التركيز على الماضي، أو تحتاج للتركيز على الحاضر. أما المهارة الثانية فهي إعادة تشكيل الزمن بالتركيز على ما تفعله وليس بالتركيز على الوقت. والمهارة الثالثة تظهر من خلال المثال التالي: هل سبق لك وأن عملت بكل جهد وأنجزت كل ما عليك أن تفعل وكل ما سجلته على قائمتك من مهماتك، ومع ذلك وجدت نفسك في النهاية غير راض عن نفسك؟ السبب في ذلك هو أنك أنجزت كل ما هو عاجل وما تطلب كل اهتمامك في اللحظة الراهنة، ولكنك لم تنجز ما هو مهم، أي الأمور التي من شأنها أن تحدث فرقا على المدى الطويل. أما المهارة الرابعة هو أن تختصر سنوات من حياتك بحيث تتجاوز استراتيجية التجربة والخطأ في التعلم. وأقوى سبيل لضغط الوقت هو أن تتعلم من خلال تجارب الآخرين، وذلك بالقراءة النهمة والاقتداء بأولئك الذين حققوا نجاحا في حياتهم لتختصر سنوات من الألم.
والواجب لهذا اليوم يتبقى أن تتعلم التلاعب بالزمن عن عمد، وذلك بإنجاز أمرين في وقت واحد. وكذلك اكتب قائمة بما عليك أن تفعله بحيث تعطي الأولوية للأمور حسب أهميتها وليس بناء على كونها عاجلة وطارئة. اليوم السابع، استرح والعب. ولتحقيق بعض التوازن في حياتك بمنح نفسك يوم عطلة لكي تلهو بعض الشيء عفويا بالقيام بأحد الأنشطة التي تدخل السعادة إلى نفسك. ونختم هذا المقطع بالجزء الرابع، وهو درس في المصير، التحدي الأكبر وماذا يمكن لشخص واحد أن يفعل. ليس هناك ما يشل قدرة الإنسان على القيام بالعمل مثل التوصل إلى شعور بانعدام الحيلة، فهي الحاجز الأساسي الذي يحول بيننا وبين تغيير نمط حياتنا أو اتخاذ زمام المبادرة لمساعدة الآخرين على تبديل نمط حياتهم. والآن حان الوقت للحديث عن قوة القرارات الجماعية المشتركة التي تستهدف تشكيل مصير المجتمعات الصغيرة والعالم كله بعد ذلك. والذي سيقرر نوعية الحياة للأجيال القادمة هي القرارات الجماعية التي نتخذها كل يوم كأفراد، لأن الحياة عبارة عن تراكم، وكل ما نواجهه من نتائج في حياتنا إنما هو تراكم لعدد لا يحصى من القرارات الصغيرة التي اتخذناها كأفراد وكعائلات وكمجتمع وكنوع. فنجاح أو فشل حياتنا عادة ليس نتيجة لحدث كارثي هائل أو لقرار هز أركاننا، وإن كان أحيانا يبدو وكأنه كذلك، بل إن النجاح والفشل إنما يقررهما القرارات التي نتخذها والأفعال التي نقوم بها في كل يوم من أيام حياتنا. شكرا للمتابعة. إذا وصلت إلى هذا الحد وأعجبك الفيديو فاضغط زر اللايك، ولا تنسى اقتراح كتب جديدة في التعليقات لإضافتها إلى القناة، وساهم بنشر الفيديو ليستفيد غيرك. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.